حساب ثمن هذه الطاقة المستهلكة بالنسبة للكهرباء وكذلك بالنسبة للغاز. لكن قبل أن نقوم بهذا الحساب يجب أن تستوعب وأن تحفظ معاني هذه الرموز، لأنه 90% من التمارين يسأل التلميذ عن معنى PMD، رمز موجود في هذه الفاتورة. إذا يمثل الاستطاعة المتوسطة المتوفرة، بمعنى إذا شغلت عزيزي المتعلم مجموعة كبيرة من الأجهزة يجب أن لا تتجاوز القيمة PMD، أي الاستطاعة المتوسطة المتوفرة. في هذا المثال هي 6 كيلو واط. DMD بنفس المفهوم يتعلق بالتدفق المتوسط المتوفر، وهو القيمة المتوسطة للغاز. 54 أم، أي هذه الفاتورة تتعلق بكهرباء للاستهلاك المنزلي. لاحظ جيدا هذه التسعيرة. 23 أم غاز للاستهلاك المنزلي. إذا هذه العبارات الأربعة وما يوافقها من رموز تحفظ عن ظهر قلب. الآن عزيزي المتعلم نتناول أول جدول، ألا وهو جدول يخص الطاقة المستهلكة. السطر الأول يمثل الكهرباء والسطر الثاني يمثل الغاز، ونفس الطريقة المستعملة لحساب ما يتعلق بالكهرباء هي أيضا للغاز. أول شيء لدي رقم العداد، وهو رقم وكأنه بطاقة تعريف العداد. بالنسبة لعداد الكهرباء في هذا المثال هذا هو رقمه، وبالنسبة لعداد الغاز أيضا هذا هو رقمه. إذن هو لا يدخل في حساب الطاقة المستهلكة. الآن لدي البيان الجديد ثم البيان السابق، البيان الجديد البيان السابق، وهذان البيانان بواسطتهما أحسب الطاقة المستهلكة، بحيث الفرق بين البيان الجديد والبيان السابق في هذا المثال هو 43843 ناقص 42968 ويساوي 875. فيما يخص الغاز الفرق بين البيان الجديد والبيان السابق هو 181. الآن هذا الفرق عندما يضرب في المعامل يعطيني قيمة الطاقة المستهلكة بالنسبة للكهرباء بوحدة الكيلو وات ساعي، وبالنسبة للغاز بهذه الوحدة الحرارية. إذن الفرق 875 ضرب 1 هو 875 كيلو وات ساعي، بمعنى في هذا المثال خلال 3 أشهر أو خلال فصل تم استهلاك طاقة مقدارها 875 كيلو وات ساعي بالنسبة للكهرباء. وبالنسبة للغاز الفرق ضرب المعامل 9.7 في هذا المثال يعطيني 1755.70 وحدة حرارية. إذن هذه هي قيمة الكهرباء والغاز المحولة أو المستهلكة خلال فصل أو خلال 3 أشهر. الآن نمر إلى الجدول الثاني، كيف أحسب ثمن استهلاكي لهذا الفاتورة. إذا لاحظ معي جيدا عزيزي المتعلم هذا الجدول وتتبع معي خطوة خطوة، وإذا وجدت صعوبة يمكنك أن تعيده بعدد المرات التي تريد حتى تستوعبه. أهم حاجة بالنسبة للكهرباء أو الغاز أيضا أن حساب الثمن يكون عبر تقسيم هذا الاستهلاك للأشطر، وهو أيضا من بين أهم الأسئلة التي تطرح في الفروض والاختبارات. لماذا تقسم الفاتورة أو يقسم الاستهلاك لأشطر؟ إذن الجواب النموذجي، لاحظ جيدا سوف أكتبه في نهاية هذا الوثيقة. إذن استعمال الأشطر من أجل تحفيز بين قوس دفع المستهلك، إذن هو صاحب هذا المنزل، على التقليل وعدم التبذير عند استهلاك الطاقة. بمعنى أن المستعمل أو المستهلك كلما زاد استهلاكه للطاقة، أي بمعنى استعمل عدد الأشطر الأربعة، تزيد الطاقة أو يزيد الثمن الذي سوف يسدده كما سوف نلاحظ في هذا المثال. إذا لاحظ معي جيدا بالنسبة للكهرباء، إذا لدي نفس رقم العداد ثم لدي هذا المستهلك.
استهلك أو هذا الزبون استهلك كل الشطر الأول المقدر ب 125 كيلووات ساعي وكل الشطر الثاني، ثم استهلك جزءا من الشطر الثالث مقداره 625 كيلووات ساعي، بحيث كل شطر له سعر محدد. إذا الشطر الأول سعره قليل مقارنة بالشطر الثاني. إذا لاحظ جيدا الكيلووات ساعي في الشطر الثاني حوالي 4 أضعاف أو 3 أضعاف السعر بالنسبة للشطر الأول. لاحظ كلما زاد الشطر كلما زاد السعر، بمعنى كلما تجاوزت الاستهلاك قيمة معينة الثمن الذي سوف أدفعه على هذه القيمة سوف يكون أكبر. لذلك من الأحسن أننا نستعمل دائما طاقة لا تتجاوز الشطر الأول أو الشطر الثاني على الأكثر. الآن كيفية الحساب؟ لاحظ جيدا لدي المجموع برا. إذن أول حاجة أو أول نقطة سوف نقوم بحساب الشطر الأول في سعر الوحدة زائد الشطر الثاني في سعر الوحدة دون إضافة الرسوم، بدون رسوم. ما هي الرسوم؟ هو مقدار ضريبة القيمة المضافة أو التيفيا، أي 9% من هذه القيمة. إذن تتبع معي جيدا ماذا سوف أفعل. إذن 125 في 1,7787 زائد 125 في 4,1789 يعطيني القيمة 744.7 دينار جزائري. إذن هذه هي قيمة المجموع الأول، أي الشطر الأول والثاني بدون رسوم. الآن المجموع الثاني يتعلق بالشطر الثالث والرابع. إذن جداء الاستهلاك في سعر الوحدة، في هذه الحالة لدي الشطر الثالث فقط. لو كان لدي قيمة للشطر الرابع وسعره سوف أضرب هذه القيمة في سعرها زائد قيمة الشطر الرابع في سعرها، والمجموع يوضع هنا. في هذه الحالة بما أنه لدي هذا الشطر فقط فإن قيمة المجموع الثاني هي 3007.50 دينار جزائري. الآن سوف أحسب ضريبة القيمة المضافة على المجموع الأول والمجموع الثاني. إذا 9% من هذه القيمة، أي سوف أضرب 744.7 في 9 قسمة 100 فأتحصل على 67.02 دينار جزائري. الآن ضريبة القيمة المضافة على المجموع الثاني، أي ما يخص الشطر الثالث والرابع، مقدارها 19%. إذن أجدها هي 571.43 دينار جزائري. الآن العمود الموالي يمثل المجموع كامل الرسوم. إذن المجموع وضريبة القيمة المضافة عليه يعطيني المجموع كامل الرسوم. في الحالة الأولى 744.7 زائد 67.02 يعطيني 811.72. في الحالة الثانية أي المجموع الثاني 3007.50 زائد 571.43 يعطيني 3578.93 دينار جزائري. الآن لاحظ معي جيدا عزيزي المتعلم، هناك قيمة ثابتة، أي حتى لو لم يكن هناك أي استهلاك للطاقة هناك قيمة ثابتة سوف يسددها المستهلك في هذه الفاتورة. إذا لاحظ جيدا القيمة الثابتة لديها قيمة بدون رسوم مقدارها 78.66 في هذه الفاتورة. الضريبة على القيمة المضافة عليها هي 7.08، مجموعها كامل الرسوم هي 85.74 دينار جزائري. الآن مبلغ الكهرباء المستهلك في هذه الفاتورة هو المجموع الأول كامل الرسوم زائد المجموع الثاني كامل الرسوم زائد القيمة الثابتة، ويعطيني في هذه الحالة 4476.39. إذن هذا بالنسبة للكهرباء. بنفس الطريقة يمكن أن نحسب القيمة التي يدفعها المستهلك للغاز. إذا لاحظ جيدا لدينا شطر أول وشطر ثاني بالنسبة للغاز، وهذا سعر الوحدة الأولى وسعر الوحدة الثانية. إذا لدي المجموع الأول أجده 393.9
89. ضريبة القيمة المضافة عليه هي 35.45. كيف حسبتها؟ إذن هي هذا القيمة في 9 قسمة 100. الآن المجموع الأول كامل للرسوم هو 429.34 دينار جزائري. الآن لا يوجد هناك مجموع ثاني لأن هذا المستهلك لم يتجاوز الشطر الثالث ثم الشطر الرابع. إذن مباشرة إلى القيمة الثابتة مقدارها، لاحظ جيدا، 85.50 دينار جزائري. ضريبة القيمة المضافة عليها هي 7.70 دينار جزائري. مجموع هذه القيمة مع هذه القيمة أجدها 93.20 دينار جزائري. إذن الآن القيمة أو المبلغ الذي يسدده في استهلاكه للغاز هي، لاحظ جيدا، هو هذا المجموع الأول كامل الرسوم والقيمة الثابتة مع الرسوم، فأجدها 522.54 دينار جزائري. الآن عزيزي المتعلم، لدي تكلفة الكهرباء ولدي تكلفة الغاز. هناك أيضا حق ثابت يجب دفعه وهناك ضريبة للسكن. في هذا المثال الحق الثابت هو 100 دينار جزائري، حق السكن 150 دينار جزائري. إذا مجموع هذه الضرائب المضافة هي حوالي 250 دينار جزائري. الآن المبلغ المستحق دفعه هو كل هذه الضرائب المضافة، تكلفة الغاز، تكلفة الكهرباء، مجموعها في هذه الخانة حوالي 5248.84 دينار جزائري. أضيف الآن لهذا المجموع ضريبة الطابع لكي يصلني هذا الفاتورة إلى المنزل، والمقدرة في هذا المثال 52 دينار جزائري. لاحظ معي جيدا في هذه الوثيقة. إذن هنا قمنا بتدوين المجموع. الآن لدي هذا الطابع. إذن المجموع النهائي أو المبلغ الإجمالي للدفع نقدا في هذه الفاتورة هي 5300.84 دينار جزائري. إذن عزيزي المتعلم، تقريبا هي هذه أهم مراحل حساب فاتورة الكهرباء والغاز. أهم النقاط التي يجب أن يستوعبها التلميذ أو يجب أن يحتفظ بها التلميذ هي مفهوم هذه الرموز، كيفية حساب الاستهلاك بالنسبة للكهرباء والغاز، ثم مبدأ الأشطر. أتمنى أعزائي المتعلمين أنكم قد استوعبتم هذا الشرح المبسط. أستودعكم الله والسلام عليكم.